السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بالف خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم يا حبابي، كانت المهم كاينه واحد الهمزة والهوته، داكشي علاش بغيت نبارطاجيها معاكم اليوم. هي ديك الهمزة والهوته يا اختي، فهاد الشاكوش هذا كلشي un euro كما بارطاجيت معاكم واحد المرة، هذه المرة الثانية ولا الثالث مرة هذه. ملي كنشوف هاد الهمزة اختي والهوته، يعني انا ما نفوتهاش، ضروري نشري، فهمتوا؟ المهم نشارك معاكم هادشي هذا اللي كنشوفوا شنو كاين هنايا. اول حاجة كاين هاد الشورت هذا، un euro. المهم هذا déjà وقيلا شاركت معاكم شي وحدين راه كيتشابهوا كاملين. المهم هذا اختي تفركسي بيه في الدار، انتي ستيك ستيك ستيك، فيه الجيوبه هنا، الجيوبه هانتوما شوفي تفركسي بيه في الدار وصافي. هذا وشنو اخر، هادو ديال الطبالي ديال الكرارسه، كنت شريت شي وحدين اخرين ولكن خداهم ليا راجل. المهم ما علينا، فيه les couleurs وبعدين اخرين فيهم داكشي بحال الا قلتي les vis باش تخشيه في، المهم باش ما يكونش صداع وصافي. هكا الطبالي والكرارسه ديريهم اذا هما تاع وهادو. وهادو يا اختي هاد التيشيرت هادو ديال Parkside شوازينيغر، هذا كما قلت لكم على المرات الشهر ديالو كاين دارو شوازينيغر الممثل الامريكي المشهور. وهادو فيه كاين جوج ديال الرجالة. المهم هادو بلاتي نحلو قدامكم شوفوا. فيه اللوينات حتى هما. المهم انا شريت ال bleu والكحل، ها هو ال bleu اللور. المهم هما هادو هاد التيشيرتات هادو. شنو اخر؟ هادو les serviettes البنات، هادو فيهم شحال، فيهم اللوينات. وانا شريت جوج، شريت هذا والكحل ال bleu marine، والكحل تقريبا راه نفس وقيله. المهم كلشي مشى، انا كنمشي معطلة normal، كنمشي معطلة داكشي علاش كنلقى كلشي هادشي. هاد الهميزات هادو كما قلت لكم راه دغيا كيطيروا صراحة، دغيا كيطيروا. ايوا الا مشيتي بكري ولقيتي عبد بن. انا كنمشي معطلة كنلقى كلشي راه صافي. المهم هكا داير، ها هو داير هاد normalement. je me suis trompée صراحة، اصحاب لي ديال الرجالة ما كنتش شفت، ملي وصلت للدار لقيتو ديال العيالات. المهم هذا كنت باغا نشري الراجل صراحة، صدق ليا صدق. المهم ديالي ديال البنات، انا ما كنت شفت الفوطوج ديال. المهم ما علينا ماشي مشكل. المهم هادو هكا دايرين البنات. المهم هاد السيرفيطه ديال الدار وصافي. ايوا هذا مكان، وهذا بحالو كما قلت لكم تقريبا بحال. المهم هذا بالكحل، وهذاك اللي كنت وريت لكم راه في ال bleu marine. ما علينا. المهم هكا داير البنات. هذا فيه هنا في التحت فيه هاد الكمام هادو الجيوبه هنايا، وهذا اللي قلت لكم لا التحت ديالو داير غير هكا، ما فيه هو ماشي بحال صاحبي بحال لا ما فيهش ديك الكمام. المهم ديك لاستيك. ايوا شنو اخر؟ انا شوفوا هذه التقديه اللي كنت تقدينا، شوفوا دار لي حط لي الفرماج هنايا صراحة. حيت يلا تقدينا واستفدت كاع التقديه، وقلت بلاتي نبارطاج معكم هذا الفيديو هذا اللي كنت شريت شحال هادي. المهم وقيلا شي un mois هذا، هادي شهر هادي باش شريت هاد الشيء هذا ديال un euro. ايوا هذا ما كان. وشريت هاد les bandes هادو يا البنات، هادو الواحد الا كضرو ظهرو، هادي فيه هادي. المهم هادي شريتها للراجل، حيت هو ديما المهم كيحس بالالم في الظهر ديالو مع الاكسيده وهذا داكشي علاش. المهم شريتها له هكا دايرين، كاين لاش نحلها. هانتوما شريت هادي، وشريت الاخرى ديال فين هي هكا ديال la jambe، هادي ديال la jambe هكا. المهم راه كاين فيها les doigts وفيها بزاف صراحه. هادوك ما كنت شريتهم، شريت غير هاد الجوج هادو. ايوا المهم قلت يكفينا غير هادو. وشريت هاد القشرات هادو. شحال من pièce؟ هادو حتى هما 1 euro. واحد، نشوفو شحال pièce، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، كيف ديما. المهم هادو فيها خمسة البياسات. هاد القشرات هادو ديما كنشريهم صراحة وعاملين بزاف. اش قولي غتقولوا لي اش غديري كاع بهذاك القشر كامل؟ صراحة كاينين كاع ما عمرني لبستهم، وهادو صراحة حيت كل مرة كنشريهم. واش غديري؟ كنشري جوج، ثلاثة ولا وحدة. المهم وهذا هاد ال caleçon thermique هذا ديال الرجاله، ملي كيكون البرد البنات، هادو كيلبسوه في الدار ولا كيلبسوه مع هادشي ملي يخرجوا ملي كيكون البرد. المهم هذا راه ال tissu ديالو شوي ديال البرد شويه. المهم هكا سخون، فهم. نوريهم لكم الصوره، ها نحلو كاع انايا باش تشوفوا. المهم هكا داير، هانتوما فيه الكميمات هنايا وفيها الجيوبه، لا فيها الجيوبه هنا، هانتوما. المهم هذا ديال الدار وصافي، ماشي الواحد هو يلبسو ملي كيكون البرد، ملي يكون البرد يلبسو ملي يخرج، حيت هو دايما كيعز في البرد. المهم هاد الجين وهذا ما كان. ايوا شنو اخر شريت؟ هادو يا البنات، هاد les collants هادو صراحة زوينين، les leggings، هاد les leggings côtelés هادو صراحة واعرين. المهم شريت غير واحد، كاين فيه اللوينات حتى هما، الكحل وكاع الالوان، كاين بزاف صراحة. انا خديت غير داكشي اللي عجبني اللي بغيتو صافي. ما راه تعزلو اختار فيه داكشي ديال ال plomberie، فيه المعينات، فيه كلشي. المهم فيه البيجامات وفيه البيجامات ديال الدراري الصغار، الجينات وكلشي. انا خديت غير هادشي هذا يكفيني، اصلا كلشي مشى. كان الا بغيتي كاع شي حاجة راه كيكونوا كاع هادوك les tailles كبار وصافي، داكشي اللي كيبقى. المهم هاد الكولون هذا هكا داير صراحة واعر. المهم هانتوما الثوب ديالو، المهم هذا ديال الدار وصافي، داير به sport ولا جلسي به في الدار. في البيج، انا خديته في البيج. المهم الاستيك كيتجبد البنات، كيتجبد صراحة. هذا زوين، هذا زوين، هذا زوين هذا. وشريت les bodies ديالو، انا عارفين هما normalement شريت ال body ديالو هكايا في الكحل وقيله، ما عرفت فين شريتو، بحال هاد الثوب نفس وفي الكحل، في الكحل شريتو on va dire t-shirt، ولا المهم تي شورت قد هنايا. العجب ما عرفت فين كاين صراحة. لا في نار صعب لي في الكحل، لا شريت في الزرقاء، هو نفس الثوب، من نفس الثوب ديال هذا، ولكن ما لقيتش الصراحة، ما لقيتش ال taille ديالي في اللوينات وصافي. شريت هذا ال bleu. المهم ال bleu مع هذا راه البيج تيجي مع كلشي صراحة، ما تجلسي به في الدار وصافي، ما راه وزوين صراحة، راه نفس الثوب داكشي علاش شريتو. ايوا bleu اصلا عندي بزاف في الكحل وهذا ما عنديش في اللوينات هكايا، داكشي علاش خديت حتى هو في هذا اللون هذا في ال bleu زوين. ها هو نفس الثوب حتى هو كيتجبد، ها نتوما. ايوا هذا مكان البنات، نتوما نفس الثوب ديال البيج. المهم تركزي فيه في الدار مع هاد الكولون. ايوا صافي شنو اخر؟ وهذا تقيشرات كده ديما قلت لكم راه ديما كنشري جوج بياسات هكايا، جوج هكايا، جوج تقيشرات هكايا la gamme ماشي. المهم وراه فيها حتى هما شنو فيها خمسة حتى هما خمسة البياسات. اصلا كلشي مكتوب فيها fois 5. المهم هادو في الكحل وفي البيج، هادي اللي كنت وريكم قبل فيها les couleurs، فيه البياض والزرق وال saumon، وهادو لا فيها غير البيج هكايا ال marron فاتح، لا البيج والكحل. المهم انا شريت منه جوج هكايا. ايوا صراحة التقويشرات راه اش غنقول لكم، ملي كنلبسوهم دائما راه كيخسروا، ابخي كتليحوهم، كتشريو تليحو تشريو تلوحي، راه كيما ويكايش الليق. المهم نتوما فهمتوا. فهمتوني ياكو؟ وشريت شحال من حاجه، راه خداهم ليا داكشي ديال la plomberie، ما عرفتش فين حطهم راه راجلي، ما علينا ماشي مشكل. المهم هذا ما كان البنات، كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والا كان عجبكم ما تنساوش تبارطاجيو مع صحاباتكم مع احبابكم باش يوصل لاكبر عدد من الناس. مهم ايوا بسلامه، غادي نقطع الفيديو هنايا وتهلاو في راسكم، سلام، bye bye.